آخ بشكركم وبشكرك، والشكر تدوم النعم كله. اليوم بأمريكا كل الموحدين يلي هيك بالكنايس بالمساجد بالمعابد كلهم عم بيذكروا هالقصة، وقالوا لي مريم احكيها. نعم منرددها. مرة في ملك قال له ليك بدك ترسم لي، جيب أحلى الرسامين وطلب من أشهر الرسام، بدك ترسم لي صورتين، انتبهت؟ صورة وحدة بتعطيني شكل الشيطان وصورة بتعطيني شكل الملاك، الملاك والشيطان. وقت تكون زعلان زعلان بتطلع بها، وقت تكون فرحان فرحان بتطلع بها، فبضلني اشوف العكس بالضبط. وقت بطلع بطلع على الجبل بعرف انه في سهل في وادي، وقت لا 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 وانا هيك، اوقات بنبسط بفرح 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 بقول يا حبيب قلبي هالموقع شو حلو كثير، برجع بوقع. فاذا كيف بدنا نكون بوضع اسمه الشهادة؟ ما يكون في emotion، ما في انفعالات. هيدي بتروح، this will pass too، هي بتروح وهي بتروح وهي بتروح وهي بتروح. بيقوم هالرسام بتصير يتطلع وين بده يشوف شكل ملاك، يلا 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 يلا، بيلاقي طفل حلو كثير، وجهه عم بيضوي، شكله كله عيونه هيك. بيروح بيقول لها لأمه فيني أنا أرسم هالطفل وبيجي لعندك كل يوم وبيدفع لك مبلغ مهم كثير. انبسط، قعد حط هالطفل وحط هو الإبداع من عنده، حط الإبداع. خلصت الرسمة، صار جابها للملك، فرح كثير. قال له الشيطان صار يروح على الحبس، يا خي هم مظلومين منهم الشياطين، ولك بيفهموا أكثر من اللي مش الحق اللي لقطوه يعني. فتش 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 ما لقى. قال له رح موت أنا يعني الملك، قال له كمان أنا يمكن كل دقيقة، شو عرفني بدي أعمل شيء. شاف شاب قال له ليك بدي حكيك، بس في مبلغ كبير بدي أعطيك إياه بهالشغل بدي أعمله أنا وياك. شافه قاعد هونيك زاوية حد خمارة بيشرب، اسنانه مقبعين، له كم شعرة براسه وهيك بيصور الشيطان. شكله هيك، قال له بدي ارسم شيطان وانا بحط الابداع من عندي، بس هيدا مبلغ كبير رح اعطيك اياه. قال له ايه بقدر. بصير يشتري ويسكي، بصير يشتري خمرة، مخدرات، حشيشة، كوكايين، هيروين، هيروين، نيكوتين. صار يرسم يرسم يرسم. أوقات يقعدوا ياكلوا يرتاحوا شوي، يرجع يرسم. وفي يوم هو عم بيرسم حط راسه على كتفه للرسام وبكي. قال له تعبان، نرتاح، نروح ناكل شي مطعم، شو ما بدك، نشرب ويسكي اللي بدك اياه. قال له لا، بس أنا من 20 سنة أنت اللي رسمتني الملاك. غمروا بعضهم اثنينهم وبكي. قال له هاي بإرادتك أنت حولت حالك. قال له إيه، اجاني إغراءات كثيرة تتحول من ملاك إلى شيطان، إن لم تعودوا كالأطفال. ما تتطرفوا لا بالحكمة ولا بالعلم ولا بالمفقود ولا بالموجود. مشان هيك بالمسيحية ناصية هون المعمودية، بالإسلام بالتراب. عالي اسمه أبو تراب. هالخمس فصول، هالخمس مواسم، هالخمس حدود بتشيل الغضب، التوتر، القلق، الخوف، الحقد. طلع الفجر علينا. مشان هيك بتشوف البدر، بتشوف الشمس، بتشوف القمر. راحوا الغيوم، ايه بينوا النجوم. ترموا الظهر هلا بس في نجوم ما بتروح، بس لأن الشمس أقوى بتغطيها. بس أنت أقوى المخلوقات. عندك خيار شر أو خير. مثل واحد مرة شاف فيه جوع وقع فيه، أنت وقعت فيه، مثل ما وقعت بترتاح.